إذا السلام عليكم. غنشوفوا اليوم عاوتاني كذلك غنشوفوا الرواية ديال أنتيغون. أنتيغون هي ديال ليكريفان جون أنوي. دونك هذه داخله في لو جونغ ديال لا تراجيدي مودرن. علاش قلنا بانها لا تراجيدي مودرن؟ لحقاش فيها واحد المجموعه ديال لو سويسيد ديال أنتيغون، لو سويسيد ديال ايمون et لو سويسيد ديال اوريديس. اذا غنشوفوا تلخيص الان ديال الروايه ديال أنتيغون اللي تدور الاحداث ديالها حول ان اوديب et Jocaste. Oedipe était exilé. Par contre, Jocaste est suicidé. Donc, les souverains ديال تيب في la Grèce خلاو bien sûr les enfants, خلاو Antigone et Ismène, les deux filles. Antigone, c'est bien sûr c'est la cadette, Ismène, c'est l'aînée. aussi خلاو جوج دراري اللي هما إتيوكل et Polynice. Donc الشعب انه قرر، le peuple a décidé que l'un des deux frères va prendre le pouvoir. قرر بان من بين هذوك الخوت بجوج ياخذ هو الحكم. دونك قرروا بان هو كل عام ياخذ حكم، بحال مثلا إتيوكل غياخذوا هذا العام الاخر غياخذوا بولينيس. هذا الشيء علاش اتفقوا الشعب مع هاد لي فخيغ هادو. Alors, pour le deuxième frère, mais après une année de règne, من بعد واحد العام ديال الحكم ديال إتيوكل par Étiocle, il ne veut pas laisser la souveraineté à son frère. ما بغاش يخلي الحكم لخوه، يعني كما اتفقوا في الأول. Ce qui fait que Polynice a décidé de rassembler le reconfort، يعني un ensemble d'armes. يعني أن مشى بولينيس أنه جمع الجيش ديالو باش ياخذ الحكم لانه كانوا اتفقوا على انه ياخذ الحكم العام الاخر، العام الثاني. دونك طرا هذا الشيء انهم تقاتلوا، se sont entretués, ce qui fait que Créon a fait la funéraille pour Étiocle. ان كريون عمهم دار فقط الجنازه دارها لإتيوكل، و بيان سور خلى بولينيس اغي ابوندوني في لو ديزير sous prétexte qu'il est un traître. يعني sous prétexte انه كان خائن. et le laisse dans le désert، خلاه في الصحراء sous la pitié des oiseaux، يعني تحت الرحمه ديال هذوك الحمام. ce qui fait que Antigone ne veut pas que Créon se laisse son frère Polynice au désert. يعني ان أنتيغون خت بولينيس يعني انتفضت، قالت لهم علاش دفنتي إتيوكل وما دفنتيش بولينيس؟ يعني هذا ماشي عدل. الوغ ابري ان دور كومبا، من بعد واحد يعني الحرب دوزها مع عمها بزاف. الوغ سجنها في السجن، كريون سجن أنتيغون في السجن، وفي الاخير الى ديسيدي دونتيغي أنتيغون فيفونت، قرر باش انه يدفن أنتيغون حيه. دونك وكانت إسمان كانت بعيده على هذا الشيء لانها كانت خايفه من عمها وخايفه كذلك من الموت. elle a peur de la mort, il a peur aussi de Créon. في اخر المطاف أنتيغون انها elle est suicidée par sa ceinture، يعني انها جبدت لا سانتور ديالها وشنقات راسها. ايمون كان لا فيونساي ديالها، ايمون اللي هو لو فيس دو كريون. فاش لقى الخطيبه ديالو أنتيغون suicidée aussi، il a craché sur son père et aussi elle met son épée dans son ventre، يعني دار السيف ديالو، رشق السيف ديالو في الكرش ديالو ومات كذلك. وملي سمعت الام ديالو إيريديس، سمعت بان ولدها ايمون مات من خلال هاد لي زيفينمون اللي دازو، elle s'est suicidée aussi، حتى هي كذلك انتحرت. دونك هذه هي القصه ككل ديال
الرواية ديال أنتيغون ديال جون أنوي.